مبل خلال كونفرنس أمرار حتات مكلخال أفريقيا كم محبن تاريخ نابره أدماس بزبل مري حساب تخايدو أبتو قبائي استرخبو ميستراتن تادراوي مرحتن كم زبلو عوت عدوان أهقراوي حدنتن لمعاتن عزوز تمرتي زركبلو كم زخونا قليزهم استراتيجيكاوي حلخلقات إذا أهقور نمتصوار وتادراو متحوار متنخار حبريتا من لوات انت عرتا دما موهاد وسان كم زخونا حبيروم ميستر مكلخال كينيا سولبن تويا كم زبلو عوت عدوا عوت ኢትዮጵያ ጥራይ ዘይኮነስ ንመላእ ጸለምት ህዝብታት አርማ መንነትን ነጻነትን ይይለን ዓድዋን ድሕሪት ምልስ ኢልና እንሪኤሉ ጥራሕ ዘይኮነስ ናብ ቅድሚት እንስጉመሉ መነጸር ክኸውን ይግባእ ዝበላተን ሚኒስትር ዓወት ዓድዋ መሰረት ጽኑዕ ሓድነት ዘይብዳህ ፍቅሪ ሃገርን ከም ዝኾነውን አገንዚበን It is a joint victory for Africa. It's not just for Ethiopia. زي عوت عدوا نإثيوبيا طرح زي كونس نملا أفريقيا حبر عوتيو نزيد مايو لو مين نقصالن مخبار أبز تاريخنا زلنا سلازغونا نحنا ناب دحريت طرح زي كونس ناب قدميت إن رأنا إنا زلنا أبز حجوان أبز لخونتا سلامن دحنة عالم أزيو زت حسب مخانو تحوشنا كفاين نبلن كاب حبر قالسي عدوا تمرتي كنوسد لنا The collective struggles that Adwa demonstrates for us. نبر مستر قدات هربنيا طورن مكلخال دو سودانن ليتنال جنرال تشولتون بالوك بقدوم إثيوبيا قد مسم 130 عامتات أب عدوا معرن دك سبات بتكبار زرعيت اللي يلوم إذا دمان من قصقاس نتعنت أفريقيا مسارت كم زخونة بمحبار إثيوبيا منفست إنكار أفريقاويان داغماي زرعيت تاريخاوي تاجر كم زخونة ون وسيخهم قليزهم 130 years ago Ethiopia showed Africa and the world قدم 130 عامات إثيوبيا خلو ودسم معرق خمس خونة لأفريقيا عالمن أرئي أيام هزبتات بزعبا عرصم نايموسان مسل خمس اللقوم آمسكرا أيام زدما أملا أغورنا أو عالم زيتنسح من قصقاس بعداويان مجزات مسرتاوي ملا عالم دلدلن زفتر انتخون أبشنت شعت 250 شنت شعت 260 ناس بركز ولا حجرات من قد يخفيتو يوم إثيوبيا منفس أفريقياويان تنكار جليس أيام الله عائلة ونيام The spirit and might of the Africans مكتل ميستر مكلخال زومباوي برغادير جنرال ليف مايو هلمي بقدوم إثيوبيا تعوت صحافست بزي زخونه يخون حجز انتخون بحبراو حدنت كم زخونه نخالوت هاجرات عابي يخرعات يلوم إذنات النت بعرسة عري كبر محلاو زون حبيت هاجرات بروجكتات بعرس من مهناتن بيكونمي عرس خان مخالن نزقبر عري كم عوي ملعال كم زغصر قاليصوم Ethiopia the people of Adwa they on their own. إثيوبيا بعرسها تعاري تنكاري كوينات عدوا سعرام أزل جارت بعرسها هفتي بهاجرة واحد النتائج تخون زي دمه نعنا عوي من العالي فترة لايم لو دحرت ملسي لان تري إثيوبيا ببعدان جزاتي ليت جزات بحيث تاوت أفريقيا وتهاجرهم لخونة كل جزء نقلت ينام أتل مقدام بزي بعدان مجزات مصنحة لومي أب مداي لمعات جنبار قدم أب النت نكتخون غير وايم. Is one of the leading examples on development. عزاز حيلي مكلخال زامبيا جنرال جوفري سيتونغو بقدوم إثيوبيا أبز حز أوان اتعاوت مس زمناو قعزو لمعات بمتحاز النار ايتو زل عوض زناد كم سخونة تزاربهم بفلاي أب مصوار لو تخباب عير أب هنسات مسارة لمعات أب مسفحفع عود إنرجن أب artificial intelligence بمدى تقامات تكنولوجي إثيوبيا أفريقيا مرعيا كم سخونة قاليسهم. As we celebrate this important day, our defense and military cooperation becomes critical. إذا عوي بعل انتنا خبر متحوار مكل خالن وتدراوي وسانن ناخذ مسيوم إذا حبريتا كن لواوت صعرتاتنا نكن وهادن أبزي ترغاغصن حلخ لاخن استراتيجيكاوي خنيتات خوينا حوراو قوامنا نكن تقم يقلنا يوم هاجركم أبز حلف عامتات تغتلتو موديل لمعات زنادن زخبرنيم تنكر هنصت مسارة لمعات مسفحفح عود إنرجين كم artificial intelligence زولو زبناو تكنولوجيات زرقهم وتصادفو أزيو لعليوم. And technological mainstreaming in main areas such as artificial intelligence,